Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne Éco-Comptabilité. Alors, اليوم غادي نشوفوا un exercice bien détaillé concernant le journal comptable. واحد la partie très importante في la comptabilité اللي هي le journal. هنايا غادي نخدموا le journal et on va prendre en considération juste la charge en TTC. يعني هنا ما غاديش ندخلوا la TVA pour bien comprendre le principe ديال le journal. Et je rappelle que le principe de la comptabilité en général اللي هو débit par crédit. يعني lorsque je débite, je crédite. En contrepartie, je crédite. قالك le 1er mars, monsieur et madame Alaoui créent la société électromex Sarah. Spécialisée dans la fabrication d'articles électroniques, ils font un apport en capital de 300 000 dirhams déposés en compte bancaire ouvert au nom de la société chez la BMC. يعني هاد les deux يعني monsieur madame Alaoui داروا واحد la société اللي كدير يعني لا سبيسياليتي ديالها هي لا فابريكاسيون دي زارتيكل الكترونيك وجابوا واحد الكابيتال ديال 300 الف درهم حطوه في لا بنك بي سي. دونك هنا لي زوبيراسيون كو نو افون غادي نمشيو اوبيراسيون باغ اوبيراسيون. قال لي le 6.3 le financement de l'électromec est complété par un crédit bancaire auprès de la BMC remboursable sur 8 ans d'une valeur de 150 000 dirhams. Avis de crédit T14. يعني هنا لا سوسيتي خدات واحد الكريدي مع هاد لا بنك رومبورسابل سور 8 طون. يعني ملي تنقول اي حاجه غنرومبورسيها سور 8 طون يعني راه ما كنهضرش على الباسيف سيركولون اللي كيكون فيه موان دان نون، مي كنهضر على لو فينانسمون بيرمانون، يعني اي حاجه غادي نرومبورسيها بلوس دان نون. دونك لو مونطون ديال لومبران هو 150 الف درهم. يعني انا ملي كناخذ هاد لومبران نورمالمون هاد لومبران فيه غيدخل لا بنك. Cela veut dire que انا جو دوا ديبيتي لا بنك، يعني الفلوس غتدخل لا بنك خاصني ديبيتي لا بنك. ملي كنقول ديبي يعني سكو جو دوا يعني غنديبيتي لا بنك بهذاك لو مونطون ديال 150 الف درهم. فوالا. En revanche, je crédite le compte emprunt auprès des établissements de crédit. La classe 1 qui est financement permanent يعني أي حاجة plus d'un an يعني emprunt auprès des établissements de crédit 150 ألف درهم. Avis de crédit T14. هنا راه ديجا دخلنا لا بنك ديالنا لي زابور ديال لي دو اسوسيي 300 ألف درهم حطينا في لا بنك. En revanche كريديتينا كابيتال سوسيال اللي تيكون في الكريدي فينانسمون بيرمانون 300 ألف درهم. دونك دخلنا الفلوس ديال كابيتال لا بنك. اي في لوبيراسيون الثانيه دخلنا هذاك لومبرا اللي خدينا مع لا بنك، دخلناه اللي خدينا مع البي ام سي، دخلنا لا بنك ديال لا سوسيتي وكريديتينا اوبران اوبري دي ستابليسمون دو كريدي اللي هي في لا كلاس 1. دوزيام اوبيراسيون قال لك هنا لو 8.3 acquisition d'un terrain nu pour une valeur ديال 75,000 درهم réglé par chèque bancaire. دونك ملي تيقول لي اكيزيسيون يعني شريت واحد الحاجه، اي اكيزيسيون كتكون في لي زاشا ايموبيليزي. يعني ملي كنقول اكيزيسيون راه سيغمون كنكون شريت واحد الماتيريال دو ترونسبور او بيان واحد موبيلي دو بيرو او بيان واحد الماتيريال اوتياج، يعني اي حاجه كيدور بلوس دان نون. ملي تنقول اشا ملي كنشري شي اشا سيركولون يعني شي اشا اللي غندخلها ستوك عندي في لا كلاس 3 باس اكتيف سيركولون. دونك هنا اكيزيسيون دان تيران، ملي تنقول تيران جو بارل دو لاكتيف ايموبيليزي. دونك nu pour une valeur ديال 75,000 درهم ريغلي بار شيك بانكير. دونك هنايا اول حاجه غندير خلصت هاد لو تيران بلا بنك يعني جو دوا كريديتي لا بنك، يعني غادي نخرج الفلوس. ملي غادي نخرج الفلوس غنخرجهم بلا بنك يعني جو دوا كريديتي لا بنك. ملي كنكريديتي لا بنك هادوك الفلوس شنو شريت بهم؟ شريت بهم واحد لو تيران. دونك جو دوا ديبيتي لو كونت ديال تيران كلاس 2. فوالا. باردون. الوغ عندي تيران نو لو كونت 2311 تيران نو يعني دخلت لا سوسيتي في لاكتيف ايموبيليزي 75,000 درهم اي كريديتيت لا بنك يعني الفلوس خرجوا من الشركه يعني جو دوا كريديتي لا بنك بنفس لو مونطون ليفيلي شيك نيميرو او 265. Troisième opération que nous avons اللي هي le 10-3 قال لك هنا construction d'un atelier 35,000 درهم réglé par chèque bancaire. دونك هنا réglé par chèque bancaire راه bien sûr غادي نخلص بلا بنك يعني je dois créditer la banque et je dois débiter le compte bâtiment. Voilà. Donc درنا واحد la construction خلصنا عليها 35,000 درهم. دونك جو دوا ديبيتي باتيمون كلاس 2 يعني اي حاجه يعني لو باتيمون تيكون عندي في كلاس 2 يعني غادي نبقى مستعملو واحد لا ديوري ديال 20 طون واحد لا ديوري ديال 30 طون. دونك quelque chose qui dure plus d'un an. Donc je dois débiter la classe 2 avec le compte 2321 et je dois créditer la banque.
حيت خلص بلا بنك. عندي لوبيراسيون 12 achat de matière، يعني هنا ملي غنشريو ملي كنقولوا achat de matière première ما كنقولوش acquisition de matière première، كنقولوا achat de matière première. علاش؟ حيت les achats sont des matières circulantes، يعني غادي نشريهم وغادي نعاود فيهم البيع. achat de matière première pour 200 000 dirhams crédit à crédit، يعني شريت واحد l'achat matière première اي شريتها اكريدي، يعني ما نخلصهاش دابا. انا ملي تنقول اشا يعني il s'agit د واحد لا شارج، لا شارج لي شارج فين تيكونوا في بلان كونطابل تيكونوا في لا كلاس 6. دونك انا ملي كنشري راه كندخل لا سوسيتي، ملي كندخل لا سوسيتي جو دوا ديبيتي، دونك جو دوا ديبيتي لا كلاس 6 افيك ان مونطون ديال 200 000 درهم. ملي قال لي اكريدي انا معاد من كنشري معاد لي فورنيسور، دونك جو دوا كريديتي لو كونت فورنيسور. كون شريت بار كيس او بيان بار بنك او بيان خلص en espèces, je dois créditer le compte caisse. Si j'ai payé par chèque, je dois créditer le compte banque. Tant qu'un a شريت à crédit, donc je dois créditer le compte fournisseur classe 4. Donc on a achat de matière première 6121, 200 000 dirhams, et je crédite fournisseur la classe 4, 200 000 dirhams. Maintenant, هذا الفورنيسور غادي يمشي لي لو باسيف سيركولون، يعني الفورنيسور غيبقى يتساني 200 000 درهم حتى نخلص عليه. عندنا l'opération 23. Achat d'un matériel de transport 130 000 dirhams, facture W 125. 30 000 dirhams réglés par chèque, le reste réglé dans 7 mois. Alors, هنا قال لي les achats de matériel de transport 130,000 dirhams. Alors, ملي تيقول لي achat de matériel de transport دونك هنايا جو دوا ديبيتي شنو هو لا كلاس 2 matériel de transport كاين في كلاس 2، يعني واحد الماتيريال اللي غادي يبقى عندي بلوس دان نو، ما غاديش نشري وغادي نعاود فيه البيع في نفس العام، دونك جو دوا لي موبيليزي، يعني matériel de transport كلاس 2. قال لي هنا خلصت واحد 30,000 درهم باغ شيك، يعني جو دوا كريديتي لو كونت بنك، خرج فلوس بلا بنك، اي لو ريست ريغلي دون 7 موا. ملي تيقول لي هنا لو ريست ريغلي دون 7 موا راه خاصني ندير فورنيسور، ولكن ما غاديش ندير لو فورنيسور كلاس 4411 مي غندير ديت سور اكيزيسيون. علاش؟ اون فا فوار. دونك هنا ديبيتينا 2340 ماتيريال دو ترونسبور، يعني الماتيريال غادي ايموبيليزيه في لا سوسيتي كلاس 2. خلصنا 30,000 درهم بلا بنك ها هي. هنا علاش ما درناش فورنيسور؟ الفورنيسور كنشريو من عنده ديال هاد لو كونت 4411 كنشريو من عنده لي ماتيير بروميير وكنشريو من عنده لي مارشانديز. طونك انا شريت واحد ليموبيليزاسيون، لي زيموبيليزاسيون عندهم لو كونت ديالهم اللي هو ديت سور اكيزيسيون. دونك لي زاكيزيسيون كونسيرنون لي زيموبيليزاسيون، دونك 4482. لو ريست يعني الا خديت 130,000 درهم حيت 130,000 درهم اللي خلصتها بلا بنك غتبقى ليا 100,000 درهم، غادي يبقى يتسالى ليا لو فورنيسور. الوغ نطلعو هنا le 22 3 retrait d'espèces de la banque pour ouvrir un compte postal ديال 8000 درهم. قال لك هنا retrait d'espèces de la banque، يعني خرجت الفلوس من لا بنك، خرجت الفلوس من لا بنك، retrait espèce خرجنا الفلوس من لا بنك pour ouvrir un compte postal 8000 درهم. ملي كنخرج فلوس من لا بنك يعني جو دوا كريديتي لو كونت بنك. اول حاجه جو دوا كريديتي لو كونت بنك، فوالا 8000 درهم. قال لي pour ouvrir un compte postal donc je dois créditer le compte 5146 chèque postaux 8000 درهم. خرجت فلوس من لا بنك ودخلتهم لو شيك بوستو. هنا قال لي le 24 3 retrait de la banque 50000 درهم pour alimenter la caisse chèque bancaire numéro. هنا قال لي خرجت الفلوس عاوتاني من لا بنك باش نالي ندير بهم واحد لاليمونطاسيون دو كيس، يعني خرجت فلوس من لا بنك ودخلتهم لا كيس ديالي. يعني هنايا خرجت فلوس من لا بنك جو دوا كريديتي لا بنك، يعني الفلوس خرجوا من الشركه، الفلوس فين دخلوا لا كيس، بيان سور جو دوا ديبيتي لا كيس. دونك لو برانسيپ ديبي كريدي، خرجت فلوس من لا بنك دخلتهم لا كيس. فوالا خرجنا فلوس من لا بنك 50000 درهم، درنا لاليمونطاسيون ديال لا كيس ديالنا 50000 درهم 5161 ليبيلي alimentation de la caisse chèque numéro E269. عندنا l'opération suivant
Location d'un hangar pour le stockage de matières premières. L'entreprise a versé 4000 dirhams en espèces à titre de loyer et 12 000 dirhams par chèque bancaire à titre de garantie. يعني هنا قال لك درنا واحد لوكاسيون، حنا خدينا واحد لوكاسيون مع واحد لا سوسيتي باش نديروا لو ستوك ديال لو ماتيير بروميير ديالنا، درنا لهم واحد لو فيرسمون اون اسبيت ا تيتر دو لويي، يعني عطيناهم واحد التسبيق، عطيناهم واحد 4000 درهم ديال لو لويي و 12000 درهم عطيناها لهم كوم غارونتي، يعني خلصناهم في لو لويي ديال 4000 درهم وخلصناهم شنو عاوتاني في 12000 درهم ديال غارونتي. دونك هنايا باش خلصنا هاد الشيء هذا 4000 درهم خلصناها اون اسبيس et 12000 درهم خلصناها en par chèque. يعني je dois créditer la caisse ب 4000 درهم ou je dois créditer la banque ب 12000 درهم en contrepartie location et charges locatives. يعني هنا غادي نديبيتيو لا كلاس 6 et هنا هذا واحد غارونتي عطيناه لهم، يعني غادي نديبيتيو si je me rappelle bien غادي نديبيتيو la classe 2 dépôt et cautionnement. Voilà. Donc هنا دوزنا location de construction يعني كلاس 6 61312 4000 درهم خلصناها باغ كيس ها هي، وهذيك الكارونتي ما غاديش ندوزو كوم شارج. علاش؟ حيت هذاك الكارونتي غادي يعاود يرجع عندي، غيعاودو يرجعوه ليا، يعني ماشي غادي يمشي، ما يمكنش ندوزو كوم شارج. بحال كنعطيه التسبيق، بحال كنعطيه واحد الكارونتي، نهار كنبغي نخرج من هذاك الهونغار كيرجع لي الكارونتي ديالي. يعني انا نهار غادي يرجع لي هاد 12000 درهم جو دوا ديبيتي لا بانك و كريديتي ديبو اي كوسيونمون باش نسولدي هاد لو كونت. دونك هنايا داكشي علاش غادي ندير ديبو اي كوسيونمون كوم غارونتي 2486 12000 درهم خلصتها باغ بانك en crédit. هنا قال لي un prêt est accordé à un employé de l'entreprise ديال 9500 en espèces réglé dans 17 mois. هنا قال لي شنو؟ انني سلفت واحد لو سالاري سلفتو 9000 درهم 9500 درهم وعطيتها لي اون اسبيس، وهاد 9500 درهم غيرجع لي ابخي 17 موا. يعني اي حاجه غترجع لي، اي حاجه كتكون بلوس دان نو راه كتكون سوا فلاكشيف ايموبيليزي الا كانت كونسيرن لاكتيف، سوا الا كانت كونسيرن واحد لا ديت كتكون في financement permanent. Donc هنايا il s'agit لواحد l'actif immobilisé. Donc غيكون classe 2 qui dure plus d'un an et je dois créditer le compte caisse. Voilà, prêt au personnel 2411 9500 خلصنا عطينا هذوك الفلوس باغ كيس 9500، يعني نهار غادي يرجع لي الفلوس هاد لو سالاري جو دوا ديبيتي لو كونت كيس et créditer le compte prêt au personnel باش نسولديو لو كونت ديالنا. عندنا vente de produits finis pour 140 000 dirhams au comptant par chèque bancaire. يعني انا بعت واحد السلعه، ملي تنقول بعت راه سي العكس ديال شريت. الوغ شريت جو دوا ديبيتي لا كلاس 6، بعت جو دوا كريديتي لا كلاس 7. La classe 7, il s'agit des produits. La classe 6, il s'agit des charges. Donc, vente de produits, je dois créditer automatiquement classe 7. Au comptant par chèque bancaire. يعني الفلوس انا مني كنبيع واحد لا ماتيير قال لي انني تخلصت فيها باغ شيك، يعني جو دوا ديبيتي لا بنك، يعني الفلوس كيدخلوا لي لا بنك باغ شيك. فوالا vente de produits finis 140 000 dirhams قال لي خلصني باغ شيك 140 000 dirhams banque. Alors le compte 5141 et 7121 facture numéro S78.